يا جماعه عارفين الاغنيه دي؟ اتي مونتو اتي شندر ما يهوتي. يلا دلوقتي نغنيها بصوت محمد رمضان. اهم حاجه دلوقتي هتتابعني وهتعملي لايك وهتعملي دلوقتي تعليق حلو عشان تفرحني وهتعمل دلوقتي 3 حركات اكسبلور. ويلا يا جدعان اهم حاجه تركزوا يا جماعه. على فكره اللي ما بيتابعنيش امه بتطلق. في واحد يا جماعه امبارح عنده 12 سنه عشان ما تابعنيش امه اتطلقت. فانا قلت له يا جماعه خش دلوقتي تابعني وباذن الله ابوك هيرجعها. فانا دلوقتي يا جماعه بقول لكم خشوا تابعوني عشان امك ما تتطلقش انت كمان. ويلا يا جدعان واعملوا 3 حركات اكسبلور وتعليق حلو ويلا بينا. وركزوا بقى. اتي مانتو اتي شانتا ما يهورتي. اتي مانتو اتي شانتا ما يهورتي. انت شو اجري انت شو اجري.